وغادي تماناجي، ولكن اللي ما عرفتيش تماناجي راسك انت الاول، you can't manage anything else outside of you. The thoughts، الفكرة ديالك كتشكل الواقع ديالك بواحد بنسبة ديال 90 حتى 99%. هو راه نقدروا نقولوا 99%، ولكن نخليوها حنا 90% باش هكا تبقى الامور مضبوطة عندنا. كيفاش الفكرة كتبدا، كيفاش كتشكل لينا الواقع ديالنا، وكيفاش هاد الهضرة هادي اللي كنسمعوا ديال mumbo jumbo بزاف ديال الفكره، ال mindset، اللعيبات. كيف ما قلنا هذيك المره، كون عاد دير عاد تاخذ ال results. ما تقلبش على الحاجة تاخذها باش عاد دير باش عاد تولي. الا قلبتي هذه المعادلة هذه غادي تخرج على راسك. ال first step I want to talk about هو على الفكره. كيفاش ممكن تقول شي واحد انه تيفكر ولا ما تيفكرش؟ واش كتعرف تفكر؟ واش كتعرف تكونترولي الافكار ديالك؟ واش كتعرف develop، تعرف تحكم في ال mindset ديالك؟ It's very very simple. الا كنتي قادر ديماري الطوموبيل او طفي الطوموبيل، فراك انت كتكونترولي الطوموبيل ديالك. In the same time، الا كنتي قادر تحبس التفكير ديالك وتفكر نتايا، انت اللي تفكر ماشي هو يتفكر، ماشي انت تلقى راسك خدام، الموتور خدام وانت خدام مع راسك. الا قدرتي انك توقف كلشي، still mode، انت في واحد حاله سكون، ف automatiquement هنا بديتي كتاخذ واحد ال power inside of you، واحد الحكمة داخل، واحد ال control داخل ديالك اللي غادي يخليك develop اكثر.